السلام عليكم خوتي، رجعنا لكم فيديو جديد من قناة أسعار المواشي. ما تنسوش تدعمونا ب j'aime واشتراك في القناة، فنستمر في نشر المزيد. ويلا نبداو الفيديو كيف كيف. ربحوا وهذو منا 7 غير 200، 7 غير 200، وهذو خوتنا 6 ملايين. هذو يا خوتي راهم 6 ملايين. 7.5 ملايين، 7.1 ملايين مع آخر خروفها، 7.1 ملايين. بصح هي رقيقة خوتنا كيما راكم تشوفوا، مع خروفها 7.1 ملايين. 54. 54. واش 12 300 الخرفان من الناس قال 5.5، 5.5 خاوتي، 5.5، 55 خوتنا ذو نتوات. 55. لا لا لا. لا لا، تحيرش روحك، تحيرش روحك زين. 52. بس لا لا لا. 52. 52. لا 50. 52. 52. 42. 42 خواتنا، 42. 7 غير 50,000. 7 غير 50,000. 7 غير 50,000. وهذا راه في 10، وهذا راه في 10. اش 12. سمعتوا منه 9 ملايين. فوق لاباس ريح. ها طيب est-ce que في كاين تحرك ولا ما كاش؟ كاين بيع وشراء ولا مازال شوية، مازال الناس ما تلقاش وين تحط العيادة تاعها. مازال. يا بصح ما خير. لا لا مالنا خير، باينة هذه officiel. ربي يجيب السوق ان شاء الله، وربي يوفق، وربي يسقم الاحوال ان شاء الله. يعطيك الصحة.